أهلا وسهلا بكم في قناتكم أخبار الفن والفنانين. لو أعجبكم الفيديو اضغطوا على اللايك ولا تنسوا الاشتراك في القناة وتفعيل الجرس ليصلكم كل جديد. حريق في منزل جان سوديري بطلة مسلسل الخائن. على ما يبدو أن سوء الحظ لا يترك جان سوديري بطلة مسلسل الخائن، حيث اندلع حريق ليلة أمس في منزلها، وذلك بعد أن دخلت المستشفى الأسبوع الماضي بسبب تسمم غذائي. وقد تم إدخال جان سوديري إلى المستشفى عندما عانت من عارض صحي فجأة في المطار بينما كانت على وشك الذهاب إلى إسبانيا لتلقي جائزة تكريمية من أحد المهرجانات. هذه المرة اندلع حريق ناجم عن سلك كهربائي في منزل جانسو حسبما ذكرت صحيفة سوسكو التركية. قطة جان سوديري تأثرت بدخان الحريق، وكانت تداولت عدة تقارير تركية أن سبب اندلاع حريق في غرفة نوم المنزل كان بسبب ترك القطط للشموع المشتعلة، كما زعم أن قطة جانسو قد تأثرت أيضا بالدخان، غير أن مدير أعمال جانسو نفى هذا الكلام مؤكدا بما معناه أن ما حصل لم يكن بسبب الشموع، فقد كان هناك شرارة من كابل كهربائي واحد فقط. كل شيء على ما يرام، لا يوجد شيء ولا داعي للمبالغة. أوزجان دينيز يتزوج من سمر دادغر سرا ويقضي شهر العسل في دبي. رسالة من سمر إلى زوجها أوزجان دينيز: كل قصة حب جميلة، لكن قصتنا هي المفضلة. بهذه العبارة أعلنت سمر دادغر وبصورة باللونين الأبيض والأسود زواجها من أوزجان دينيز الذي تم في عطلة نهاية الأسبوع. زواج أوزجان دينيز من سمر دادغر، وفي التفاصيل ذكرت تقارير تركية أن الزواج حصل بهدوء بمنزل أوزجان في زكريا كوي حيث كانا يعيشان معا. ثم عادت سمر وشاركت صورة ثانية ملونة من زفافهما وعلقت عليها بما معناه: اخترتك وسأختارك مرارا وتكرارا بدون توقف، سأستمر في اختيارك وسأختارك في 100 عمر، في أي نسخة من الواقع سأجدك زوجي. وذكرت الصحافة التركية أيضا أن أدريا دينيز والدة أوزجان لم تحضر الزفاف الذي عرضته منذ البداية. وذكرت صحيفة صباح التركية أن الزواج حصل في 20 يناير بشكل سري، كما علم أن الزوجين يفضلان دبي لقضاء شهر العسل. وقد شارك حساب ياد ستوديو على انستجرام صورة للزوجين مشيرا إلى أن سعادته كونه كان جزء من زواج سمر وأوزجان الذي تم التقاط صور لهما في إحدى فنادق دبي بعد أن قرر قضاء شهر العسل فيها.